السلام عليكم الاخوان، في واحد la vidéo جديد في نفس ال concept. ان شاء الله كنتمنى تكونوا بخير وبافضل الاحوال. هذا هو اللي كاين اخوان. المهم كما قريتم من العنوان، حيت انا مزيدش عليا نطول عليكم بزاف، ندخل نيشان في الموضوع اللي جيت ندوي عليه. المهم عجبك المحتوى مرحبا بك، ما عجبكش المحتوى مرحبا بك. المهم اخوان، هاد المدينة اللي غادي نعاود لكم عليها دابا، بحثت فيها بزاف والمعلومه فيها نقدروا نقولوا شبه منقرضه، ما كاينش اللي كيهضر على هذا الموضوع بزاف. حاول نقلب في جوجل على هذا الموضوع، ما يمكنش يا اخوان. داكشي علاش اضطريت نبحث شي 48 ساعة على هذا الموضوع هذا. داكشي علاش اخوان كنت قلت لكم غنحط لكم كل نهار فيديو، ما حطيتش لكم كل نهار فيديو. المهم البارح ما حطيتش فيديو، وان شاء الله اليوم غنحط لكم هذا الفيديو اللي كنسجل فيه في نفس النهار. المهم اخوان، كما قريتم من العنوان، كيفاش تسمات مدينة بوزكور، ديك في الحلقة السابقة كيفاش تسمات مدينة بوزكوره، وان شاء الله في هذه الحلقة كيفاش تسمات مدينة حد السوالم. المهم اخوان، عيت من نقلب. المهم حاولت نخرج ونسول، حاولت ن déplacer على هذيك المدينة ونسول الناس على هاد المدينة واش كيعرفوا عليها. المهم حاولت ن déplacer ونسول الناس القدام. داكشي علاش اخوان خرجت بواحد العديد من الاجوبه، من بينها اخوان نطرقوا لاول وحده. هو اخوان هاد المدينة كانت يمكن مسمينها بضايه العثروس، زعما هذيك الضايه ديال الماعز وكذا من كيشربوا. هذه هي اول قصه، اول واحد كنسولو كيقول لي هاد الهضرة هذه. وحاولت نجمع ما بين الافكار، ما بين الاجوبة ديال الناس، وجمعتهم في واحد الفكرة. هو اخوان المهم هاد المدينة هذه الناس اللي ما عارفيناش هي كتبعد على كازا ب30 كيلومتر، بعيدة عاوتاني على الجديدة ب70 كيلومتر. يعني هي جات الوسط، بعيدة على الجديدة ب70 كيلومتر وبعيدة على كازا ب30 كيلومتر، حيت هي جات في الدخلة ماشي في الخرجة اخوان. المهم اخوان، واحد القصة قال لك بانه الاسم ديالها الحد، جا قال لك تنتسب من السوق الاسبوعي اللي هو الحد، اللي كيعمر هذاك السوق غير بالحد. والسوالم، سوالم قال لك كان واحد السيد جا هو والاخ ديالو وتفرقوا، بحال كانوا وقع بيناتهم شي نقاش وما عاد تخاصموا وتفرقوا، كل واحد شد الطريق. المهم واحد فيهم بقى في هذيك المدينة ديال اللي تسمى دابا بالسوالم، هو كان الاسم ديالو سالم، كان الاسم ديالو سالم. مشى تزوج وكذا والعائلة ديالو كبرات، حيت هو اول واحد كان زعما كيتسمى تما، اشهر واحد من جا لهداك المدينه. العائلة ديالو كبرات، تزوج تما، ولادو راك عارف الناس ديال بكري كانوا كيولدوا بزاف، ولادو تزوجوا تا هما ولدوا. المهم بقات بحال هما اللي طغاو على ديك المدينة، مثلا هما اللي كثار وكذا. قال لك الناس فيما كيجيو كيقولوا حنا غاديين عند السوالم، زعما عند العائلة ديال السوالم. الناس اللي كيجيو مثلا معاهم عندهم عائلة كبيره، الناس كيجيو من مدن اخرين، من دكاله ولا من عبده، كيجيو كيسولوك كيقول لك فين هما السوالم. بقات بحال هكا تسمات حد السوالم. هذه هي القصة الاولى. يعني كما الا قلتها اخوان بشكل خاطئ حاولوا تصحوا لي في commentaire، واللي عنده اللي ساكن في السوالم وما عنده شي قصة ي partager معنا يحط لنا في commentaire، غنحاول نحط، نقدر نصحح الحلقة ونحط. المهم الناس ما تقلقوش عليا، اللي ساكنين في السوالم واللي الاصل ديالهم من السوالم ما يحاولش يتقلق عليا، حيت انا غير سولت وجمعت ما بين الافكار. المهم نشوفوا العبرة الثانية ولا القصة الثانية على هاد المدينه. هو اخوان قال لك هذيك العائلة نيت، يمكن هادشي اللي قالوا، وداك بالنسبة للحد نصحوا ديال الحد. الحد دابا قلنا حنا تنسبات، القصة الاولى كتقول الحد راه تنسبات من الاسم غير من السوق الاسبوعي اللي دار بالحد. ولكن قال لك كاين واحد القصة اخرى، هذيك القصة الاخرى اللي هي شنو سميتها، قال لك كانت واحد الشريفيه جات عند السوالم، نيت عند العائلة ديال السوالم، اللي هما في عائلة سالم، جات عندهم. واحد الشريفيه جات من واحد المدينة اخرى، وكانوا كيديروا واحد، ما عقلتش على السمية ديالو كما شرح لي السيد، هو واحد كانت واحد العادة قديمه، راه تقدروا تسولوا عليها جدودكم، راه يقدروا يقولوا لكم ديال، مشات لي السمية ديالها اخوان. المهم الا تفكرتها غنحطها في الفيديو. هو واحد بحال الشكل ديال السميده وما عرفت كسكسو، وكانت في الماكلة ديالها صعيبه، يعني هذيك كتكون واحد القصريه وخاص على الاقل يتجمع فيها واحد 10 الناس، 10 الناس يلاه يكملوها. هي جات وتحداتهم، فهمتوني الاخوان، جات تحداتهم قالت لهم هاد القصريه ديال الكسكسو نقدر ناكلها بوحدي، يعني تحداتهم. مني جا الاسم قال لك حد السوالم، زعما هذيك السيدة حدات السوالم، داكشي علاش جا هاد الاسم ديال حد السوالم. يعني لا حاولتوا تفهموا معايا، درت معاهم واحد التحدي وكلات هذيك القصريه كاملة سالاتها، يعني هاد الاسم تشتق من عند هاد السيدة حدات السوالم، اللي هي ولا الاسم ديالها تنسب للسوق فاش تسمى شي بالحد، فاش حدد السوالم ولا هذاك السوق كيعمر بالحد. هادشي اللي كاين اخوان، كنتمنى نكون وصلت لكم هاد الفكرة مزيان، وهادشي اللي كاين. والناس ديال السوالم ما يتقلقوش عليا الا قلتها بواحد الطريقة اللي ما عرفتش نشرحها. المهم خلوا لي التعاليق ديالكم باش نعرف الاسم ديالها، حيت راه اخوان راه قلبت في جوجل، ما خليت فين نلقى في يوتيوب، راه ما كاينش شي واحد اللي كيهضر على هذا الموضوع، قليل قليل بزاف، قليل نقولوا شبه منعدمة ما كايناش. اذا حاولت نضطر نهبط عند الناس نقول لهم كيفاش تسمات هاد السمية وكذا وهادي، وكنتمنى تقدروا التماره اللي كنضربوا باش نحط لكم هاد الفيديوهات. المهم اخوان كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وكنتمنى يكون عجبكم هاد الفيديو هذا، وهادشي اللي كاين اخوان. كنشكركم بزاف، وان شاء الله راه كاين الخير هنا القدام معاهم.